عشان تصدر فيديو من بريمير برو لليوتيوب بعد ما تخلص تعديل، دوس على فايل، اكسبورت، ميديا، أو كنترول ام من الكيبورد. تأكد إن هو مختار الفيديو كله، أو لو أنت عايز جزء منه ممكن تعمل كده من هنا. اتأكد إن الفورمات H264 دي أحسن جودة، والبريسيت ممكن تختار الجودة اللي أنت عايزها لليوتيوب. أنا هختار 1080. ممكن تعيد تسمية الفيديو من هنا وتختار مكانه. بعدين دوس Use Maximum Render Quality عشان أعلى جودة. بعد ما تخلص ممكن دوس Export. لما يخلص Export روح للمكان اللي أنت سيفته فيه، وهتلاقي الفيديو اللي أنت عملته.